طبعا أنا أهدي مدرب استراليا انشودة المطر، وأقول بأنه الكباتن أنت جايبني بين ثلاثة فطاحلة في الأمور الفنية، كابتن وليد علي والكابتن حاتم أبو أميرة والأستاذ عبد العزيز السويد أبو نايف، فحكوا فنيا ما فيه الكفاية. أنا بتكلم خلني أقول بطريقة يعني قريبة من الطريقة الإعلامية أو التذكير في بعض الأمور. اليوم يا أبو جود أنا أتذكر في كأس آسيا 2000 لما قال الاتحاد السعودي التشيكي ميلان ما شاء الله، عملت معاه لقاء لمصلحة جريدة الرياضية بعد ما أقيل. قال من ضمن المعلومات اللي ذكرها من العيوب اللي يعيشها اللاعب السعودي أنه اللاعب السعودي لا يستطيع أن يرتدي، يرفضون رفض قاطع أنهم يرتدون أحذية المطر عزك الله. أوكي، فقال هذه من المشاكل أني لما ألعب مباراة في ملعب ذاك اليوم المدينة اللي فيها أنا ممطرة ما أقدر، عندي اللاعبين يعيون يقول لك ما أنا ما أتكيف ولا أتعايش مع هذا الحذاء. حلو. اليوم أنا بعد المباراة مباشرة تواصلت مع المسؤول الإعلامي فهد السليم، وأكد لي كل اللاعبين ال11 والأساسيين والاحتياطيين كلهم يرتدون حذاء أحذية مطر، وعشان كذا كان فيه توازن في الجري، في السرعة، في كل شيء، وشفنا زخات المطر كانت قوية. وأنا برجع أقول للي أهديته أنشودة المطر اللي قلت عنه أنت في المؤتمر الصحفي أنه ما دخل مرمى الربيعي، المطر الذي لم يبلل قميص مدربنا، المطر اللي غرقك وغرقتك الكرة السعودية اليوم بأداء أنت تقول الحمد لله أني أخذت نقطة من هذا المنتخب. أنا بصراحة بوجود أكون صادق معك، أوكي، وأنت تعرفني دائما صادق. أنا قبل المباراة كنت أقول يا الله يا كريم نقطة، بس يوم شفت المباراة قلت لا والله نبي 3 نقاط، أداء على أعلى مستوى. اليوم تتحدث يا بوجود عن الربيعي، تخيل أنت راكب الطيارة رايح لسيدني وأنت حاط في بالك أنه 99% فاصلة 99 غالبا ما حتلعب. فواز القرني الأساسي الله يشفيه العويس ما هو موجود، فواز القرني هو البديل الأقرب، يعني ما حتلعب، يعني أنت غير محضر بالنسبة لك على الأقل وأنت في الطيارة نفسيا إلى ما قبل التدريب بيومين، وأنت حاط في بالك إن هذا الأساسي. تلعب وتشيل كورتين بهذا الشكل وأمام منتخب استراليا اللي يلعب لأول مرة على أرضه بين جمهوره بعد غياب عامين، تراها لاعب صغير في السن رهبة غير طبيعية. أنا أقول كان الله في عونه، الله لا يحطني يا ربيعي في مكانك، صراحة شيء يخوف. ومع ذلك شوف واحدة منها ردة فعل وردة فعل، شيء خطير جدا. وابو نايف قبل شوي استشهد في البليهي، اي نعم البليهي لكنه سبق اللعب، مثلا الدوسري اي نعم لكن سبق اللعب. كل المعطيات تعطيك انطباع جميل جدا. انا متاكد ان السالفه اللي كانت تدور بين اللاعبين الاحتياطيين ومدربهم والجانب الاداري في منتخب استراليا اليوم، تدري وشو؟ هذولا هم اللي محترفين في اوروبا، اللعيبه السعوديين ولا حنا، هذول كلهم يلعبون في دوريهم المحلي. ومع هذا آخر 20 دقيقة حنا نقول يلا السلامة. كرة سالم الدوسري وعادات سالم الدوسري أنه يسجلها، كرة للفرج، كرة لصالح الشهري. منتخب صراحة، ومنتخب يعني قلوبهم على بعض بصراحة يعني. واليوم برضو عبد الإله المالكي تشوفه تقول يا أخي هذا كأنه فعلا جاي من الدوريات المتقدمة على مستوى أوروبا. إجمالا هذا المنتخب لم يصل إلى هذه المرحلة من التفوق أوكي والإبداع والإنجاز بتحقيق رقم ما سبق أن يتحقق إلى الآن في التصفيات، لم يصل إلا للعمل التكاملي. تتحدث عن جهاز فني على أعلى مستوى، يتغير الأسماء ويبقى المنتخب السعودي ثابت، يستطيع أن يحقق النتيجة ويستحق أقلها بالتعادل. وأنا أردد العنوان الشهير الصحفي الشهير كان بالإمكان أفضل مما كان بالنسبة لنا، لكن فعلا نقطة من ديارهم وفي مباراة الذهاب والإياب جميلة جدا.
شكرا لإدارة المنتخب، شكرا للاتحاد السعودي لكرة القدم، شكرا للجهاز الطبي بقيادة صالح الحارثي، الجهاز الإعلامي فهد السليم، حسين الصادق. عمل تكاملي، إن شاء الله القادم أجمل، وإن شاء الله موعدنا الدوحة. الله كريم، الله كريم. فاصل قصير بعده نعود.